عليكم الاخوان. عندنا la clim، هاد ال clim هادي بغا يحولوها مواليها، ولا بغيتي تعرف كيفاش تحول ال clim تابع معنا الفيديو من الاول حتى الاخر وغتفهم كيفاش ال clim الا بغينا نحيدوها بعدا كيفاش كنخدموها. انا قلت الله اكبر لما يكمل الاذان ونكمل. كما قلنا خوتي كنخدموا ال clim ديالنا على 17 ادنى maximum، ال maximum التحتانيه كاملة كنهبطوا عليها ال clim وتبقى خدامه واحد 5 دقائق، وتنجيو هنا كنحلوا الكروات ديالنا هادو، الكروات هادو كيتحلوا، كنسدوا هاد الصغير هو الاول. بعد ما خدمنا دابا ال clim كنسدوا هاد الصغير هو الاول لان هذا هو الخروج، يتسد هو الاول، هو يتسد كامل، ونخليو الاخر حتى تيولي الموتور عندنا يترعد. فاش كيولي الموتور يترعد عرف بلا راه الغازوا ما بقاش وداز الخل، لان الغاز حتى يخدم بواحد 5 دقائق يبان لك الموتور بدا يتململ، ديك الساعة نسدو هذا التحتاني. ديما كنسدو الصغير هو الاول، هذا الصغير هو اللي كيتسد الاول، بعد كنسدو على الكبر. هاكا دار الموتور تيتسد هذا، ملي كيدور الموتور تيولي هذا ها هو بدا تيبرد. ولينا غير يبان ليا الموتور انا زكا من الموتور يبان لينا زكا ولا تيترعد شوية مقص الصوت ديالو كما كان، غنسدو التحتاني، ديك الساعة راه الغاز جمعناه. هذه من النظرية الاولى. هو خدام تيبرد، حنا دابا نصاينو الموتور حتى تيدير. وتحياتنا للناس اللي تيثيقوا فينا وتيخلونا نصوروا من ديورهم، كنتشاوروا معاهم وتيقول لك خذ راحتك المعلم. تحياتنا لهم جميعا، كاع الناس اللي كيخلونا تيثيقوا فينا ويخلونا نصوروا من ديورهم. حيت كيكونوا شقق تنهضروا شويه. زيد زيد زيد، ها وليد طلع الموتور صافي، راه قلنا 5 دقائق. شحال دابا نسديو؟ كانت 27 ياك؟ 27، دابا 29، يعني 2 دقائق باقي ما كملتش، 4 دقائق 5 ملي تجمع هذاك. ديك الساعة كنطفي ال clim ديالي، كنطفي ال clim ديالي ديك الوقيته ملي كنسد داك الثاني غنطفي ال clim ديالي. دابا الموتور حاليا راه باقي تيدخل تيجمع، هو كيجمع دابا، كيجمع في الغاز ديالو دخل. ديما كنقولوا نسدو الصغير هو الاول والكبير نخليه كيتبدل الصوت في الموتور، غيتبدل الصوت فيه، ديك الساعة راه غادي يكون الغاز وتجمع. تحياتي للاخوان، اللي ما ديرش abonné يدير abonné، ومعلومه احسن ما من بلاش. لا ما عندناش سر المهنة على المباشر، سر المهنة ما عندناش معاه، لحقاش المهنة راه كتعطي للناس من واحد لواحد يستافدوا الاخوان كاملين. تنوليو هو اللي تيترعد الموتور، هو جي بدا تيترعد. شحال دابا؟ 30، يعني 5 دقائق لدقيقه، داكشي اللي كيعطيو في الكاتالوج. هو جي بدا تيترعد، شتي بدا تيدير الصوت، صافي نبداو نسدو فيه. دابا راه حنا جمعنا الغاز، الغاز راه تجمع، غنسد هذا، غنسدو مع غادي نطفي l'appareil. دابا سدينا، غنطفي l'appareil هاي طلع. دابا غنحلو الكروات ديالنا ونفصلو الموتور ديالنا باذن الله. بسم الله، هاكا. نحلو هادشي ومن بعد نكملو لكم الاخوان. تحياتي للجميع وما تنساوش abonner. ندير لاطير هاي شتي الاخوان، كل خيط بالنمره ديالو، كل خيط بالنمره ديالو، الان كل حاجة بالنمره ديالها، كاع هادشي كلشي عندو النماري، تركبو هنايا بالنماري ديالو، كل خيط عندو نمرتو. انت ها هو شتي هذا ازرق، ها ازرق هوي الفوق ديال هذا، ياك؟ نعقلو ثاني على هاد الشيء، ها هما هذا ما كاين، غنفكو هذا من الاولين. بدلناهم coffre، كانوا في هاد الجهه، دابا باش تقلبهم coffre خصك تعرج على تشوف لي تقطع، لان النحاس تفقش لك من هاد البلاصه، راه النحاس مزيان صافي. هادو كيعطيونا الضوء، راه غادي من بعد نهود لتحت ونبرونسيهم. وهادو راه هادو كما قلنا L 1 وال L، كاين ال N، كاين ال N وال هاد الجوج تيعطيونا l'appareil، وهاد الجوج هادو هما اللي تيعطيونا الضوء، هما هاد الجوج هما اللي يعطيونا الضوء. l'appareil. الموتور هنا باش يدوروا لنا بالله. الموتور والتحت. هذا ما كان في هادشي. تحياتي للجميع، وما تنساوش ال abonner، واللي عنده شي معلومة ولا شي حاجة بغانا يفيدنا بها، واللي بغانا نفيدوه بشي حاجة نفيدوه بها، وتعليقاتكم تهمنا يا الاحباب ديالنا. هانا هذه هي الكريمة اخويا، ما فيها حتى حاجه. راك شفتوا كيفاش غا حيدتها، تشوفوا كيفاش حيدتها، وها هي دابا كيفاش جمعتها. هذا اللي خصو يركب شي هو ديال l'appareil، ال F 1 وال F 2، شفتوها F 1 F 2، كل واحد كيركب في بلاصتو. هادو هنايا هادو بجوج كيركبوا هنا، وهذاك ديال الضو اللي قلنا خوتي راه كيركب من تحت هذا، باش ما نغلطوش حبيبي. ها انت هنايا ال F 1 وال F 2 ديال l'appareil الثانيه هادو، وهاد الجوج هادو هما ديال الضو اللي كيجيبوا لينا الضو. ها فين كيركبوا. كاينه شوية د الغلطة، سمحوا لينا الا غلطنا، غادي نقطعها من الفيديو ماشي مشكل. ها انتم هادو تيعطيو ال ا ال وال ا ال وال ا هما اللي تيعطيو الموتور و l'appareil لتحت. هادو تيهبطوا لنا l'appareil كيعطيوها الضو، وهادو كيعطيو لهاد الموتور الضو، وهادو هما اللي كيدخلوا الضو. هاد الجوج هادو هما التحتانيين كيدخلوا لنا الضو، هما كيدخلوا الضو للموتور. ها انت صافي، من بعد ما قلنا طلقنا الغاز وطلقنا هادشي. وهذا هكاك L 1 راك شفتوها، وال F 1، F 1، F 2، ها ال F 1 ها ال F 2 ها هما. هادو هما تيجيبوا لنا الضو، هاد الجوج هادو، وهنا ال plus وال moins، plus moins، هادو هما تيجيبوا الضو، وهادو كما قلنا ديال l'appareil، هذا la terre. وحنا طلقنا. نكمل سميتو، هو الاول كنحل ثاني، هذا هو الاول كنحلو، تنحل هكا. هانتوما بسم الله بسم الله، ونسد نحل ونسد نحل ونسد نحل ونسد واحد شوية صافي، ونحل كلشي. صافي اخويا، شوف لي داكشي اللي تحت نتايا، واش ما تكونش حاجة كتبردي ولا شي حاجة طليه على هذيك، الله يرضي عليك. صافي سير انا نكمل سميتو، ماشي بحال السدان ملي كنسدو دابا، هذا صافي حلنا، صافي حل غير حل شوية بشوية صافي، وحل كلشي حتى هو صافي تحل. هانتوما اخوان هادشي اللي كاين هو باذن الله. صافي كتحل هذا direct، ماشي بحال الاخر كحل هذا سد هذا. دابا راه طلقتي هادو فيهم بجوج. باذن الله كلشي والد. هادو نركب له هادو ديالو، ونركب له الغطايه ديالو ها هي. وعليه السلام. حاشا خوتي، ها هادشي اللي كاين الله ما في عنديش الكلمة هو ديت اخويا هنا في هاد هاد المعلومات اللي الحالة. عطيت لخوتي راه هما اللي كاينين. لا اله الا الله. باش نركب un clim هاد انتم الاخوان دابا برونشيناها، واخا راه ماشي قانونية في ال castrer وفي هادشي، لان ما كانوش مدوزين ليها l'installation، ولكن راه حاجة مزيانه. دابا الضو برونشيناه تما، هذا la clim هي دابا خدامه، الموتور راه نقولوا دابا باقي في الفرا، باقي الموتور واش تحرك ولا باقي؟ باقي تيدور الموتور، بدا تيدور صافي الرضا. يلاه كما قلنا خوتي، وما تنساوناش في ال abonner، وتحياتي للجميع، وما تبخلوش علينا ب les likes تا هما، ولا معلومة خوتي احسن من بلاش، معلومة راه احسن من بلاش. راه الانسان الا خد واحد المعلومة والتجربة راه غادي يخدم مزيان. راكم شفتوا الغاز كيفاش بدلناه، شفتوا كلشي. دابا راه خدامه على 20، نزيدوا على 16 تعطينا البرودة مزيان، على 16 تعطينا البرودة بزاف. شوف الفرق بين سميتو كل حاجة هنا ديالاش. تحياتي للناس اللي تيجيبوا لنا ديما الدكوكات. هما ها انتم، نعم سيدي، مغاربة خوتنا، الجودة والكرم، ديما الجودة والكرم. ضرب لي اخويا فقاس، ها الفقاس ها هو، اللي بغى يتفقس يتفقس، واللي بغى يكون معنا مرحبا بيه. ها الفقاس. انتم الاخوان كان ملي كنركبوها سواء جديدة او قديمه، كنطلقوا لها الماء هنايا. ها كي كانت قديمة كي جديده، باش نشوفوا واش كتسيح ولا لا لتحت، واش هذيك الزديله الجديدة مزيانه ولا لا. شوفوا واش خرج ليه. شو معلم؟ هنايا واحد اللعيبه، هنا نديرو شي حايبه انا وشوف شتي راه خرج. ها. هذا ما كان.